الخير عليكم خوتي خواتاتي، كي صبحتوا هانيا، كي دايرين مع الاحوال ديالكم. نتمنى على الله هاد الصباح يلقاكم في احسن حال وفي احسن احوال. هاد الصباح اسيدي نضت بكري مع 6 ديال الصباح، حيت البارح جيت عيانه من مدريد. غاديه باش غندي شي فاميليا نيميروسا للزوج ديالي، حيت فاميليا نيميروسا غتبعوا معايا الاحداث. فاميليا نيميروسا كتحتاج بزاف، كاين اللي كيحقرها، ولكن هي لا، كتحتاج بزاف ديال الحوايج، بزاف. ديما تكون عندكم اللي داير فاميليا نيميروسا وطالبه وعنده، ديما تكون عنده في البسطام، ديما في البسطام ديالو، حيت راه كتحتاج. ولو تمشي لشي بلاصه انت تسولهم، عندك اي حاجه كتقول له راه عندي فاميليا نيميروسا، واش تصلح ولا لا. كاع الا كنتي بوجادي وما تعرفش، ديروا بحالي بوجاديه، انا ما كنعرفش ولكني كنسول باش نولي نعرف على حسب اش. لا درت راسي رانا فايقه وحافظه الصبليونيه وعارفه، رانا ما غنستافدش. داك الفياقه ديالي ما غتجيب لي والو النتيجه. ولكني الا سولت ولا بونوديا hablando fuerte como loca. و الا درتي راسك فايقه كلشي غايقول هذيك راه كلشي كتعرفو، خلاص عليا. ماشي بحال دابا هو السيده هو خدام في البلديه وشافني كنغوت وكنهضر، بقى كيضحك، قلت له واش كنهضر مجهد. والله الا بقى كيضحك، ركب على موتورو ومشى. ونقول لخواتاتي، وهذه القصه ديالي معكم هذا الصباح هذا. ودابا انا غاديه لكاديس داير الرشيد، فاميليا نيميروسا راها كتحتاج، من بعد نقول لكم علاش كتحتاج. هذه القصه ديالي معكم هذا الصباح. خرجت جيت فاميليا نيميروسا الكارغيت داك الترخيطه ديالي ديال الطوبيس. علاش ما بغيتش نمشي بكري؟ قضيت بزاف د الشغالات باش هما غادي يحلوا، وانا غنكارغي الترخيطه ديالي، وان شاء الله الطريق السلامه وحتى ننزل في كاديس. وداك الساعه هانتوما معايا باش تشوفوا بعينيكم رانا في كاديس. دابا راه مازال في سيفيا. بسلامه. هانتوما خواتاتي كتشوفوا الكار غادي خاوي، حنايا يلاه 3 ديال الناس على حساب هذا الفيروس اللي راه كاين. هانتوما كتشوفوا الكار خاوي، غادي الكاديس فيه 3 الناس. هانتوما 3 الناس اللي غاديين في الكار خاوي، على حساب ما كاينش بزاف ديال الناس كيمشيو ويجيو كي كانوا شحال. هذيك الكار كيمشي عامر. دابا نتوما كتشوفوا على عينيكم الكار خاوي من سيفيا لكاديس، 3 ديال الناس. وانتم معايا الى النهايه. في الدخله ديال كاديس. دابا راه غيدير الدخله. نتوما كتصور لكم هاد الجهه هادي، ها هي. ونتمنى على الله خواتاتي تكون هاد المشاركه هادي تعجبكم. هادو المصينات هادو هنايا فين داكشي ديال داكشي اللي كيهزو ديال الباطويات. نتوما
وانتم كتشوفوا هذه هي الدخله ديال كاديس. هذه ملي كنكونوا غاديين، حيت كاديس يجي فواحد البوينتي. هذه قنطرة، دابا حنايا داخلين فوق القنطرة. شوف الباطويات قداش، شوف هاد الجهة ديال الباطويات هانتوما كتشوفوا. هذيك راه كاينه قنطرة وحدة أخرى، كاينه دخلة أخرى ديال كاديس، حيت كاينه هذيك وكاينه هذيك. هذيك جاية عالية بزاف. هي ولكن نزيدها لكم باش تشوفوها. هانتوما دابا حنا كنتواجدو فوق القنطرة. هانتوما خواتاتي، نتمنى على الله هاد الجولة هادي تعجبكم. هانتوما هاديك دخلة أخرى ديال كاديس، وكنتمنى على الله مرة أخرى نمشي من داك البوينتي حتى هذا راه عالي بحال هذاك. خاوي غادي. انا بغيت نشارك معكم هاد الجوله هادي. قلت علاش لا خواتاتي ما يشوفوش في هذا الحجر الصحي اللي كاين، وهذا الفيروس باش تشوفوا الناس ما كاينينش بزاف. هانتوما هادو ديال البطويات الصغار اللي كيمشيو في وسط البحر اللي كيكريوهم، ها هما نتوما كتشوفوا. صافي دابا داز البوينتي، دابا حنا غندخلو. هي كاديس. هانتوما خواتاتي انا ما بخلتش عليكم. كاديس رشيت داك هاد الجهة هادي في الدخلة. هانتوما زونة فرنسية. هادي أكتافيو الدخلة ديال كاديس. ايوا هانتوما خوتي حتى لما جيتوش المهم غتساراو معايا وتشوفوا مزيان. قلت ما نحرمش خواتاتي من هاد الخرجه هادي. هذه الدخله ديال كاديس، النص ديال الدخله ديال المدينه القديمه. المدينه القديمه هي هذه. غادي نمشيو للمحطة. هذا كاديس القديم. كما كتشوفوا خواتاتي هانتوما معايا. هانتوما نتمنى الله هاد الجولة هادي تكون عجبتكم. انا في المحطة، الدخلة ديال المحطة. Sí, 587. ¿Cuál? ¿Qué hago mientras? ¿Lo pongo en el 3 o...?
Vale, vale. السلام عليكم خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم. وانتم كتوجدوا معايا في كاديس. هانتوما هادو الريستورات، الناس كيتعشاو، وهاد السيد هذا باش غادي يسعى ما كيسعاش، كيدير موسيقى وكيجلس كيدور، واللي يقسم الله بحال ما كل اللي قسم الله شي حاجه كيعطيوها له. كيدور على هاد الريستورات كلهم انتم كتشوفوا، كيبقى كيدور حتى كيسالي الموسيقى وكيحط لهم الكاس وكل واحد وشحال كيعطيه. غير ما بغاش والله. هنا مرحبا بكم في كاديس مع السي رشيد. مرحبا، موتو تليفونو. غير السي رشيد راكي سمحتي توحشناك، ومده هذه ما بنتينا والجمهور توحشك. جاي بعيد شويه، خصني نمشي لهيه. انتم كتشوفوا خوتي خواتاتي، صباح الخير عليكم، كي صبحتوا هانيين. انا مع السي رشيد، انتم كتشوفوا مرحبا بكم في كاديس. انتم كتشوفوا هذا الباطو هذا مولاه سعودي، وقال لك المعلومات اللي خديت شويه، قال لك عنده جايب معاه 26 خدام. 26 خدام. هذا الباطو هذا جاي كبير، ولكن ضاق بداك هذيك. المهم من بعد انتم معايا الى النهايه. لا سي رشيد ما نضيعوش الوقت. مرحبا بكم عند السي رشيد في كاديس. هو السي رشيد. المشاهدين توحشوك، واسمحوا لي يا خوتي غبت عليكم. رانا مشيت رحله، ومن الرحله جيت مشيت لمدريد، ومن مدريد يلاه جيت بت، ولا كيف الصباح جيت لكاديس. داكشي علاش هاد السيمانه هادي، هاد 4 ايام هادي قضيتها ما لحقت معكم حتى فيديو.
ولكن المشاركات ديالكم معايا والمشاركات ديالي معاكم انا هانتوما غادي تتصلوا بها ان شاء الله. ها كاديس اخوتي، هانتوما ما بخلاش عليكم. السلام عليكم. هي هذه اللي صورت البارح في العشيه، واعره. دابا انا والسي رشيد جيت لعندو، انا والسي رشيد غادي كنقلبوا على الديور، ربما نلقاو شي دار رخيصه ان شاء الله. باغيين نديرو واحد الفكره طاحت علينا، بغينا نشريو الدار. هادشي الكيلار ديريتشو دي كومبرا باش نعلم خواتاتي ويعرفوا واحد القضيه. ملي كتبقى كاري صافي، ملي كتبقى كاري كتخلص الكرا غير مول الدار. دابا حنايا هادي من 2014 وحنا كاريين. ضربوا الحساب 60,000 ريال كنخلصوا في الشهر، 60,000 في الشهر بلا الماء والضو بلا الويفي. حنا ما نهضروش على هادشي، راه كطحنا الكينينتو في الشهر. كاين شهر كنخلص فيه 400 ديال الاورو، وكاين الشهر اللي كنخلص فيه 500 ديال الاورو. باش يعرفوا خوتي المغاربه، كاين الشهر اللي كنخلص فيه انا 80,000 ريال، وكاين الشهر اللي كيطيح عليا 100,000 ريال. حيت الشهر الثالث اللي كنخلصوا فيه الماء، كيجينا الماء حنا على 3 شهور، داك الماء كيجينا على 3 شهور، كتجيني فيه الفاكتوره ديال الماء 130 اورو، 120 اورو، 140 اورو، حتى 150 اورو. كنخلص 150 اورو حتى 30,000 ريال د الماء في 3 شهور، على حساب 10,000 ريال في الشهر. 30,000 ريال كنقسموها على 3 شهور كتجينا 30، وملي كتجيني داك 26 المهم عاود كنقسموها على 60,000 ريال ديال الكرا. على الويفي كنخلص له انا غير 4,000 ريال، حيت دخلته قديم في 2014 مع واحد الشركه كانت جديده. دابا داروا له 6,000 ريال الشهر، وديجا انايا دخلته ب 4,000. ما عليناش. هاد الكاسطو هذا كله شوفوا من 2014 لدابا كون شريت كون برت داري بالاقل بعدا، واخا كنخلص غير النص. علاش دابا انا سيمانه وانا كنقلب في الانترنت ما خليت فين قلبت. كاديس اخوتي فيه الغلا. كاديس هذه هي المهمه اللي جيت انا عليها باش تعرفوا الحقيقه. كنقلب لقيت ديور في الانترنت، وحاولت بالتليفون كنتصل بما ليهم باش نشوف علاقه الاستطاعه ديالي انا واش غنقد ولا لا. ولكني بشرط كنديروا الكيلار ديريتشو دي كومبرا. هي الكيلار كتكري، ولكني عندك حق باش غتشري داك الفلوس اللي غتكون كتعطي كتحسب لك الكرا. ها انتم البلديه شوف شحال د الحوايج جامعين، كاميو ديال الرحيل ديال الحوايج اللي لايحين عباد الله في الزنقه. دازني داك الكاميو، غير هي ما كتضيعلكش داك الفلوس. دابا انا كنت دايره الكيلار ديريتشو دي كومبرا هاد 24,000 الاورو ولا 22,000 الاورو اللي دابا رانا خلصت في هاد المده ديال 6 سنين، راه ماشي سهله خوتي. عاد مصروفك، عاد الكاسطو ديالك، عاد الطوبيسات ديالك، عاد حسبوها. ولكن علاش كنخدموا على والو؟ رحنا في اوروبا، ولكن واخا بنادم خدام كيضرب تماره راه اللي خدموا تيحطوا اولا. ايوا على حسب اللي خدم ما كيكونش عندك الكافي باش غتشري عماره ولا غتشري فيلا ولا صافي شي مثلا عاد الحمد لله بنادم ما مساعفش الطريق القبيحه، كان بنادم كيدير شويه ربي شويه لعبدو. الحمد لله. على كل حال انا غير بغيت ننصح خواتاتي اللي كان كاري يحاول يقدر يدير واحد غامره، يدير الكيلار. كان اول مره غادي يكري يدير الكيلار ديريتشو دي كومبا. هذا هو الموضوع اللي بغيت نشارك مع خواتاتي هذا الصباح. احسن ما ندخل لدار البنكه، ما نفرع دار البنكه، من على حساباياش داكشي كله فيه مشاكل. نخلص كراتي واخا نكري غير بيت، ونبقى نخلص الكرا ديالي وانا رانا كاري. حيت هاد الدوله هادي وهاد البلاد هادي راها بلاد القانون، بحال حنا المغرب بلاد القانون، حتى هنا راه بلاد القانون. وهاد ديور البنكه راه في التالي كيوليو لنا على راسنا. ملي كنبغيو نطلبوا غير ورقه بحال هكا، هاد الورقات هادو عليهم شروطات. هادو شروطات. علاش؟ واش عمرك دخلتي ياك السي رشيد؟ عمرك دخلتي للبنكه؟ ها هما هاد الورقات هادي اللي هم شروطات. اللي داخل لدار البنكه
كيتوسخ الدوسي ديالو، ولو حنا في الشارع. وقلت ما عليكش، انا غاديه بهاد الوراق غادي نشاركهم مع خوتي، ما نبخلش عليكم بالحقيقه والواقع اللي كاين. كلهم اللي كيدخلوا للديور ديال البنكه ما يقولوش لا راه ما عندناش فيهم الوسخ، لا عندكم. البنكه كتبقى تابعاكم. شكون اللي كيدعيكم؟ كون دخلتي للدار كيدعيك مول الدار، ما دخلتيش للدار دخلتي للدار البنكه كتدعيكم البنكه. دونك عندك الدعوه في الخويسيو. ها انت وسختي وراقك، واش اللي وصل للمحكمه ووصل للخويس في اوروبا، في بلاد ماشي بلادك سترانخيرو، اش كتسنى الدوسي ديالك؟ واش غيبقى لك الدوسي ديالك نقي؟ هذه هي خوتي اللي ما تمشيوش غالطين فيها. والنهار اللي ما كتدخلش للدور البنكه كيكونوا عندك وريقاتك هكا ليغال، كيقول لك واش كتخلص كراتك؟ يا سيدي كنخلص كراتي. كيسولوك يا سيدي كنخلص كراتي من قدا كنخلص كراتي. ما خوتي معايا من بعد منين دخلت للمكتب دفعت الوريقات، عطاوني التوصيل. من بعد منين عطاوني التوصيل ها نتوما معايا، حيت التوصيل عطاوني من هنا حتى راس العام. قالوا لي من هنا راس العام. لقاو راشد عنده البونطوس مزيانين، ما عنده حتى مشاكل. انا عاوتاني هكاك سنيت معاهم شي وراق، ما عنديش المشاكل الحمد لله. بالنسبه للدار اللي كارينها، عندنا البونطوس ديالنا مزيانين، ما عمرنا تعطلنا على مول الدار بالكرا ولا عندنا مشاكل معاه في الدعوه. هذه زعما صراحه حوايج مهمين خوتي يسمعوا، حيت هادو ضروري ملي كتوقف على واحد النهار كتبغي تدفع لها الديور هادو، ضروري يكون عندك البونطوس. شنو هما البونطوس؟ طالعين مزيانين، هي ما عندكش المشاكل. ملي كيضربوا كيلقاوك السكور ديالك، الخدمه ديالك، الكرا ديالك، ما عندكش المشكل في مع مول الدار، هادو كيتسموا طالع لك البونطوس. بونطوس مزيانين. يمكن لك دير الكيلار سوسيال، او يمكن لك تشري هذيك الشريان خلاص ديال الكيلار ديري تشوتي كومبرا. انا بالنسبه ليا هادو هما المعلومات اللي عندي، وان شاء الله من هنا لراس العام الا بقى العمر طويل وهز علينا الله هذا الوباء هذا، كنتمناو على الله يهز علينا هذا الوباء. من هنا لراس العام انا غنتسنى الدوسي ديالي، غادي يخدموه وغادي يقراوه وغيشوفوه. تقبل هذاك ما بغينا مرحبا، ما تقبلش رجا في الله. خوتي خواتاتي ما تنساونيش، ضغطوا على الزر الاحمر باش يوصلكم كل اشتراك وكل جديد. وكنبغيكم كنحماق عليكم المتتبعين ديالي، التعليقات ديالكم اللي كيوصلوني كنفرح لهم، واللي ما صيفطليش هانيه خوتي والله الا هانيه. المهم انا كيعجبني ندير معكم المشاركه، واي حاجه ديالي قلت نشاركها مع خوتي وخواتاتي وبنياتي ووليداتي. وما تنساونيش البنات، راه الحياه ماشي سهله. وباي باي عليكم، مع السلامه الى الفيديو القادم ان شاء الله. باي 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 باي. جيم. وبنت عمي نسيتكم، هيا عندي راه بنت عمي جات عندي، عاد نلوح لكم الفيديو ديالها. فاتحه بن فارس معايا، وغدا غتشوفوها في البحر. ها نتوما معايا من الصباح وانا كنسبقوا جري نقول لكم راه بنت عمي جايه عندي ملي كنت في ميركادونا. والحمد لله منين جيت كنت كنسبقوا نجري، نتوما شفتوا في الكوزينه. وها نتوما المهم الله يخطيكم المشاهدين، الله يخطيكم المشاهدين. كي قالت واحد السيده طنجاويه زينب، جيم ديروا جيم لبنت عمي، الله يكثر خير. الله يخطيكم عليها، الله يخطيكم علينا كاملين. وواحد طنجاويه قالت لي واش الغتره هذه، قالت لي وقيله كتوجدي لنا يا فاطمه شي فيديوهات مفاجاه. صيفطت لي في الواتساب، حيت واخا في اليوتيوب طلبت لي النمره ديالي وعطيتها النمره، ودابا انا وياها باتصال وكتسولني على المعلومات كنعطيهم لها في الواتساب. الحمد لله على كل حال. وهي تقول لي شتك غترتي، والله الا انا في مدريد. وهي تصيفط لي قالت لي شتك هاد الغتره هذه ما عجباتنيش، واقيلا كتوجدي لنا شي فيديوهات واعرين. قلت لها غير وجدي راسك الفراجه راه بالرع. المشاهدين ما تنساونيش، انا معاكم في الكبيره وفي الصغيره. كي قالت بنت عمي الجيم ماشي لتحت، الجيم الفوق. والجديد ديما الجديد، وديما لي ستوريات ديال القانون والحق والقانون. وانا مع خوتي كلهم ومع وليداتي ومع بنياتي كنحماق عليكم. وراه لا ما درت شي فيديو ولحتو كيبقى فيا الحال. مع السلامه، امين.